السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انتوا عارفين ان الدنيا حر، والحر ايه محتاج حاجات خفيفة كده الواحد يقعد ياكلها. لان الاكل بصراحة مش عارفة بيبقى من حر كده الواحد مفرهد وعايز حاجات كده طرية وحاجات حلوة. المهم انا جبت 3 بيضات، وكنت معايرة كوبايتين دقيق، وكسرتهم في الخلاط، ونزلت عليهم بورقة فانيليا وشوية خل. حطيت شوية خل يا حبايبي. الخل بيضيع زفرة البيض وبيديها بينفشها وبيخليها جميلة قوي. وكنت محضرة طبعا كوباية عصير مانجا كده من اللي قلبك يحبها، ودلقتها برضو في الشفشق. يلا اعمل لهم حاجة ايه تغذيهم وطرية والواحد ملهوش بركة لاولاده. احنا بنعمل كل حاجة عشانهم. ويلا يا حبايبي، اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة، علشان انا بفرح بيكم. عايزاكم بقى تشيسوني كده والاقي كومنتات كتير جدا والتعليقات وحاجات حلوه بتاعتكم دي. الحلو بيعمل الحلو. ونزلت بنص كوبايه زيت وكوبايه ونص سكر. السكر برضو اختيارات زي ما انت عايزه. وهنا بقى اهو الدقيق. كنت انا بقى طبعا حاطه كوبايتين دقيق وعليه الورقه محسن الكيك، وقلبته كويس. وكنت مبطنه الصينيه بتاعتي بحته زبده بسيطه ورشيتها رشه دقيق عشان الكيكه ما تعملش مني. اهو يا حبايبي، ونزلت بالخليط بتاعي كله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا بقى هزيتها شويه عشان اخد الهوا. وهنا مسكت، كنت جايبه نص كيلو لبن، نزلت بمعلقتين نشا وحطيتهم على النار. وكنت حارقه معلقتين سكر، معلش ما شفت ما خدتش بالي ان هما ما تصوروش. حرقت معلقتين سكر انا، بس كنت ما غمقتهاش، المفروض كنت غمقت السكر. هنا صينيه الكيكه بتاعتي اهي لما خلصت، وهو الكراميل اللي انا عملته بنزل عليه عشان يديها ايه. بصوا كأنك بتاكلي جاتو تورته، حاجه طريه كده، حاجه جميله. وفرشتها كده اهوت، بتديها طعم. انا كان عندي مانجا كنت هقطع عليها مانجا، بس بصراحه كسلت. لان انا كنت نازله للدكتور ادعولي، لان انا تعبانه جدا، ادعولي بالشفاء. قطعت بقى طبعا صينيه الكيكه بتاعتي الجميله دي اهو يا حبايبي. وطبعا كوبايه عصير بقى جنب حته كيكه، حاجه حلوه كده، حاجه عظمه، ولا اكل ولا شرب. احلى حاجه في الصيف بالذات، عايز الحاجات اللي زي كده، عايز حاجات طريه، عايز رز بلبن، عايز مهلبيه، عايز جيلي. اهو يا حبايبي بصوا كيكه المانجا، انا حاطه كوبايه عصير مانجا. يلا ما تنسوش بقى تعملوا اللايك، واقول لكم مع السلامه وفي حفظ الله.